اشتقت إليكم، وأنا قادمة هذا الصباح غربا إلى المشرق. كتبت فيما كتبت من شذرات تاز في مهد الشمس، فمن أيقظ منهما الآخر ليعطيني بعض الدفء؟ شكرا تازة، شكرا جرسيف، لأنك فرشت لنا مهدا من الشمس. بمناسبة تواجدي في جرسيف أهدي هذه القصيدة لرحلي جرسيف ومنطقة جرسيف حتى الريف. كلما أذنت العير تهتلئ الخيام ككسوة لشيخوخة الزمن، يقطعه الرحل مستظهرين قفرا ضاربا في تعرية وتقشير، حاملين سقفهم لفترة ما بين مخاض ومخاض، ما بين وطن ولا وطن. تراهم في كل واد يهللون، وعند كل مشرب يخبرهم عنه هدهدهم، يصبغون شيب المنسج، يدقون أوتادهم في الانتماء. صامدة الركائز في مهب الريح والشمس، يحتفلون بعقيقة حط الرحال، يتنفس النوق الصعداء والبغال، يقدمون الضأن قربانا لأصحاب الحال، ينصبون القوانين لا تبلى فيها الأحجيات ولا تاريخ الأرض. تنقشه زغرودة الغيب ومروان الجنيات بأنفاس الرماد، يرشون الحجر لبنا تيمنا لعله تنشق منه 12 عين، إحداهما لغسل غبار السفر، وثانية لإنبات كحل وسواء وحناء، وثالثة فقط لعصيدة المساء، ورابعة لحين ينحسر المزن في السماء، وسادسة وسابعة إلى أن يؤمروا برحلة صيف إلى رحلة شتاء، حيث يزمزمون الثلج ليورق حطبه، يحمدون الاشياه ما اجتزوا من صوفها، ومن شدة الصقيع لا يؤذن فيهم لصلاة جماعة في الخلاء. يقول حكيم القبيلة: أنتم عجل، فعدوا غنمكم، عدوا غنمكم حرصا من الذئاب. وتقول الحكيمة: لستن عجريات، فاحترسن من غدر الكلاب وغدر آدمي في الشعاب. اغزلن اغزلن أمام عتبات الخيمات أحلام ملاحف الستر، تصندق ملحمات صبا ستزف لقرابة المداجر. انسجنا انسجنا بحلفاء الهجير أطباق تمر للمريدين، وانصبنا الفخاخ للبن العصفور، وغداة الفرح غداة الفرح سننسى نحن العجائز شظف الحياة في زغرودة مبللة بنشوة الغدير. يقول الوشم بعد قولها هذا: أنا حكاية فوق خد البياض، تتغزل فيه شقفة مرآة لفحتها الشمس فتخضبت بحمرة الحياة. يفشي أسراره لهدير الرقى، تدور بالدعاء للعذراء، لا تدري لا تدري أين تتوسد عشقها، حبلى بسنابل الخصب. أحيث سترقص المعورة بالماء، أم حيث يخبئ إناء الفخار سوالف البخور، أو شقاوات مشط من عاج فيل سقطت أنيابه عند غزل المهول. عليها نمش من طقوس الغاب وبركات
وصفة نسختها ملكة الرحل من تراجم الحسن وسر عسل النحل. ما أسعد الحصى، ما أسعد الحصى يفتته وقر الخلخال، يغتسل من فيض الجرار، ينعجن حكايات عند مرور الضاحكات الباكيات. كلما أذنت العير للترحال، كلما أذنت العير للترحال، تاركة للحصى يلملم في قلبه آخر الآثار. حتى دويمات الحصير، حتى عثرة خروف صغير تأخر عن الركض إذ داسته البعير. تاركة الحصى يلملم حتى الجرس الأخير. وشكرا.